قال لي عاجبك وتحب علي لهالحد؟ قلت له شماله قلبك محترق هالقد؟ قال انطيني شي بس بعلي موجود. قلت له هواي بس راح اختصر بالعد. علي قل هو الله احد، علي مثل الهوى وازيد، علي برية محمد ينزل ويصعد. جهنم حارة وهل من مزيد تصيح، لكن بس تسمع بطار علي تبرد. رجع قال لي شنو انجازاته وتقدره؟ قلت له راح اعد 10. اهم انجاز خلى وجوهكم صفرة، ثالث صار جدكم بالنزع شمرة، رابع لا علي ما صار رابع دوم اول، والدليل الضلع والعصرة، على رقاب العرب والقادة الذكرة، على حسين وحسن شايلهم بصدره، علي بالمعركة من حقه ما يندار، غير ابو فاضل قاعد بظهره.